بسم الله. بس صارت عندي بهذا الشكل فستق حلبي. يا سلام، بسم الله. معي القرمشه، اسرع حلا بالعالم، ب10 دقائق يكون عندكم جاهز. تعالوا نحضره على السريع. انا اول شيء حبايبي عندي قطعتين توست، باي شيء ثقيل عندنا راح نكبسها بهذا الشكل. بسم الله. وهيك اريدها حبايبي. هسه نسويها بهذا الشكل، عود اسنان، وين عند قبل على الطباخ. هسه هنا عندي طاوه بها كمية زينة من الزيت، وراح ننزل التوست اللي حضرناه. بسم الله. الى ان تحمر عندنا. بس صارت عندي بهذا الشكل راح اشيلها. هسه حبايبي باي نستله متوفرة عندنا راح نحشيها بهذا الشكل. طبعا انا هنا دا استخدم النوتيلا. هسه راح نضيف فوقها شوية موز بهذا الشكل، شوية فستق حلبي. يا سلام، او هذا اطيب واسرع حلا ممكن تسووه، ماكو 10 دقائق يكون عندكم جاهز. اسمعونا القرمشة. وهسه نقول بسم الله ونذوق. بسم الله. رهيبة، تجنن يا جماعة، والله كلش طيبة، ما اقدر اوقف. اسمعوا القرمشة. تستحق التجربة. مثل ما شفت حبايب، هاي اطيب واسرع حلا ممكن تسووه، ماكو 15 دقائق يكون عندكم جاهز. جربوه وانتظر رايكم بيه بالتعليقات. هنا حبايبي وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد. تحياتي لكم.